تشوف شي دراما سورية؟ رامز جلال، رامز جلال. افتح على المية. كل الممثلين السوريين، ليست عنصرية، ما في عمل لمحمود نصر. قولي لي شو بدك مني. ناويين تتفرجوا على مسلسلات مين السنة دي في رمضان؟ بصراحة أنا للأسف ما بحضر مسلسلات لا برمضان ولا بالأيام العادية. ممكن أتابع يوتيوب، ال YouTubers أصدقائنا، بتحمس لهيك أشياء صراحة. هلا أنا كعادتي كثير بتابع مسلسلات، بس من رمضان ما بعرف ليش بعمري ما تابعت مسلسل، بس ممكن هذا رمضان نحاول نشوف شي دراما سورية ممكن. في كتير السنة دي دراما سورية حلوة كمان. أنا صراحة أنا بتعجبني برمضان المسلسلات المصرية، ما شاء الله كثير بيبدعوا، فبحاول كمان أتفرج عليهم هاي السنة إن شاء الله قادر. لعبها في الشنط برا. لازم تختاري لي حد ناوي تتفرجي عليه. أنا كل الممثلين السوريين تحديدا، ليست عنصرية بس أنا كثير بدعم أولاد بلدي. تيم الحسن. شوفوا الظباط شوفوا. فين ولاتي سالم. أنا أي حدا سوري بدعمه، كل السوريين بيستاهلوا كل الدعم لأنه مو عن عبث صاروا ممثلين. صح. دينه برقبتي اليوم. أنا هتفرج على مين؟ أي ممثل سوري بقى، أنا بحبهم كلهم، وحتى المصريين كمان، وأي دراما بأي دولة يعني، هش تكون عربية وبرمضان. فممكن كمان نختار رامز جلال. في رامز جلال، رامز جلال. بس بصراحة هذا أحلى برنامج. Yes. حابة أشوف يعني هذا رمضان ما في عمل لمحمود نصر، بس كنت حابة أشوف له عمل. قولي لي شو بدك مني.